السلام عليكم صحاباتي، نهاركم مبروك وربي يعطيكم راحة البال وين ما كنتوا. ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. انا ça va الحمد لله. قبل ما نبداو في la vidéo تاعنا ما تنساوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. عودة موفقة للمدارس ان شاء الله. جات حفظي دروسك وجات ديروا التمارين وجات الفصل هذا اكثر من كاع الفصول اللي فاتوا. ربي ان شاء الله يقدرنا ويقدركم وربي ينجح وليداتنا ودخول موفق ان شاء الله يا ربي. زيروا روحكم معاهم، ما باقيش بزاف، وان شاء الله تقطفوا ثمار التعب ان شاء الله يا ربي قريبا. واللي عندهم الباك عندهم ال BEM، نقول لكم ربي ان شاء الله ينجحكم حتى ال cinquième، ربي ينجحكم ان شاء الله. برك حطوا رسانكم وحفظوا وما تكرهوش. même الامهات زيروهم شوية، كما قال لك مع التالي رايحين يقطفوا ثمار هذا التعب، يتعبوا دروك بصح النتيجة ان شاء الله تكون مرضية ومفرحه لكم ان شاء الله يا ربي. الكامل الامهات على بالي الام تفرح كثر من الدراري. الحاجة الاولى كما شفتوا نوض نطيب القهوة، نوجد حوايج بنتي، ندي راجلي يشرب القهوة، عاد باش نوضها هي، نبدل لها حوايجها، نمشط لها شعرها. اليوم قالت لك ما نديرش الطابليه، نروح هكا بلا طابليه وبحوايجي تاع العيد. خليناها الصباح راحت بلا طابليه، بصح العشية لبسنا لهم الطابليه وهم بروحهم دخلوهم محزمين الشيوخه مع الفصل قصير وما فيهش بزاف وكل شيء. والله حتى الشيوخه ربي يقدرهم. ماشي سهلة كيما قالك، والله ما سهلة. حنايا تصيبي روحك غير عندها اللي عندها وحده، اللي عندها زوج دراري، اللي عندها تصيبي روحك في الدار. شفتوا كي يكونوا وقت الاختبارات وكل شيء، هذاك الضغط والتعب وكلش، ما بالك الشيوخه. ربي ان شاء الله يعينهم، خاصة الشيوخه اللي يخدموا من قلبهم صح صح. المهم لهنا لبست لها الفيستا وتروح هي تقرا. انا des fois على حساب يكون عندي قضيان بزاف، ما يكونش عندي بزاف، des fois نولي نرقد نريق ال réveil هذيك 9، des fois نجيب 10 باش نوض، وخطرات نوض كيما اليوم عاودت وليت رقدت. لهنايا بعد ما نضت حميت القهوة لروحي نحط نشرب، ونعطي لولدي تاني شاي يبغي. des fois الحليب ما راش يبغي يشربه لي بزاف، راني ندير لهم ال flan، même هي بالسيف هذاك ال flan تاكله بالسيف، سما ما تبغيش تاكل مع الصباح، surtout من تبكر هكا، سما نوكلها بالسيف، ما نبغيهاش تروح هكا بلا ماكله. نحط لهم هذاك ال flan ياكلوا ولا حاجة اللي تكون كاينه. وانا حطيت لروحي تاني اتقهوينا كما راكم تشوفوا، حطيت لولدي ياكل باش نوض القضياني. انا شوفوا نبغي هاد الوقت هكا تاع الصباح ناكل مليح. الفطور ما نحوش عليه، الفطور الى درت ما درتشي يكون باقي من الحشا، ولا ندير غير حاجة لولدي، parce que بنتي ما تجيش تفطر في الدار، تقرا بعيد على الدار شوية. l'essentiel لهنا كيما راكم تشوفوا درت الماشينه هي الاولى، بعد ما نشرب قهوتي ندير هذيك الماشينه. قولوا لي نتوما تاني راكم كيما انا، كل يوم الحوايج، كل يوم الغسيل، كل يوم الطبقي، كل يوم تنشري. المهم الحوايج ما يكملوش غير وحدهم وصاي. من داك النهار اللي ندوش للدراري وكاع يتلموا بالزوج غسلات ثلاثة. المهم مزيره كاينه الماشينه، والله راحة هذه الماشينه. كانت عندي من قبل تاع بلاستيك، كي شغله كي تغسلي بيدك وقت تخرجهم لي غاية الغاية، زعما même هادي تخرج لي حوايج غاية بزاف. اللي يقولوا لي ماشينه هكا هادي تاع الحديد ما تخرجش غاية، بصح انا خرجت لي ما شاء الله تخرج الحوايج علامة. شيله تاع البلاستيك دوك تقلعي ديري شلي عاودي رديهم يتعصروا، سما فيها الخدمة. بصح هادي لا، هادي تغسل حتى تروحي تخرجيهم، خاص غير يزيدوا يخرجوا لنا ماشينه تنشر وصاي ولا تزيد تطبقهم منا. المهم طلعت لهنايا باش نحل تاني الطاقة الفوقه، باش الهواء يدور كيما نقولوا، نحل تحت ونحل الفوق باش الهواء يدور. عندي هاد الزريعه الوحيدة اللي عندي عطاتها لي عمتي ربي يحفظها، كل يوم نطلع هكا نسقيها، parce que اللي تحطيها في بلاصة فيها ضوء الشمس normalement باش ما تموتش، على حسب ما قالت لي هي. انا ما نعرف لهم شو نبغيهم هكا les plantes، بصح ما نعرف لهم شي. المهم بعد ما سقيتها حليت الباب تاع السطح وكاع باش الهواء كيما قلت لكم يتبدل. هوت نبلاصي نخوي السلة. نبلاصي كاع الماعين ونوجد رغوه وتشلال باش كي يتوسخوا لي الماعين ولا نلقاها واجدة نغسلهم تم اللي تنحط نغسلها، ما نخليش الماعين يتلموا لي فوق ال potager. المهم لهنايا جيت للبيت، للصاله عفوا، اصلحت اكرمكم الله. شوفوا لي هذيك الغبرة كيما الكواغط، صح سيدي ولادي داروهم وقطعوا الكواغط، بصح الغبرة اللي تدخل ما تامنوش عقلكم. زعما مزية راكم تشوفوا في les vidéos راني كيما قالك à jour مع الصاله، l'aspirateur ما تخطينيش كل يوم وهكا. والصباح كي نوض ما تامنوش كي نلقاها بالغبره ومبلعه تحت الباب، تحت الباب شوية عندي مرفوده، بصح انا دايرة tapis مبلعه كاع تحت الباب باش ما تدخليش الغبرة. كي نكمل كاع نسيق حاشاكم نبلع تحت الباب. وجيت لهنايا نمسح هاد les prises هكا toujours، ما تلهاوش عليهم هادو. انا نمسحهم غير بهذاك ال produit تاع الزداج، مشيتي عليهم ونمسحهم مسحه خفيفة يولوا يشعلوا، ما تخلوهمش حتى يتوسخوا parce que هادو بالخف يتوسخوا ونمسوهم بزاف بيدينا، على هذيك ما تلهاوش عليهم هاد الصوالح الصغار هكا. هما اللي يبانوا وتبان النقا فيهم تاع الدار. جيت لهنايا الحيط تاني جبت ال produit باش نمسح كاع les taches اللي راهم في الحيطان. انا كي ولدي كي بنتي، صح ولدي بزاف بصح ويكون ياكل الشيكولا تصيبه غير يطلص غير يطلص بزاف، متامنوش عقلكم كاع العام وراهم هكا بالكتانه وال produit. L'essentiel شتو كي تبداو من حاجة لحاجة من حاجة لحاجة يطلع هرمون النشاط ما طيقيش تحبسي. قلت نكمل معايا هاد الباب تاع ال chambre، مسحته غسلته مليح مليح، تاني درت له ال produit بالحبيله وعاود تاني مسحته هكا كاع بالكتانه غاية الغاية، وخرج يشعل شعيل راحة نفسية. هادو الصوالح ما تلهاوش عليهم في الدار، خطره على خطره هكا ديروا له ترغوينه. انا كي نصيب هكا tache ولا نمسحه ومن سمانه لسمانه انا رغويه كيما هاك، غير بسياسة بسياسة. انا بعدا الروتين تاع الفطار تلف لي من مور رمضان، بصح غير بشوية بشوية دوك تقضبوا رواحكم وتولوا للروتين تاعنا اليومي، parce que رمضان كيما تعرفوا ما نوضوش بكري، نطيبوا خطره في النهار، سما الروتين يتبدل واكثريه نقضوا في الليل. النهار انا بعدا في رمضان في النهار رمضان ما حطيتش معاكم كاع les vidéos، بالك روماركيتو ما نطيقش يغلبني رمضان لا غالب والله ما نطيقش نحط les vidéos هكا في النهار نصور وكلش. كيما شفتوا درت هذاك le gel magique، دائما نبارطاجيه معاكم، ريحته بزاف شابه، ريحه النقا وتقعد لكم في الدار ما تامنوش، surtout كي تنقي وتسيقي وكل شيء وتبلعي هذيك الطاقة يقعد هذيك الريحة تقعد ما شاء الله. لهنايا كنت بنبارطاجي معاكم، غسلت كاع الدوش الحيطان كلش حكيتو، عيطت لي اختي شدتني غسلت الدوش وكملت ما بغاتش تقطع. المهم تما هضرت معاها قلت انا نصور لكم غير النتيجة النهائية بعد ما كملت، والخطوة اللي نبغيها من نبلع الطاقة هكا ونسقم ليزار وندير لكم اخر جولة وكلش مقي راحة نفسية. قولوا لي نتوما تاني تحسوا بالراحة والفرحه كيما انا ولا غير انايا نروح نداوي. المهم لهنا حطيت نفطر انا ولدي، كنت درت lentilles حطينا نفطروا كما قلت لكم بنتي ما تجيش تفطر. هذه هي la vidéo تاعي لنهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. اللي وصلت حتى لهنايا ما تنسايش j'aime وال partage والاشتراك bien sûr. ما بقى لي غير نقول لكم نبغيكم.